طبق في الملفات الصحب والصداقة، وافتح ملفات الحروب الجديدة. احنا هدف والحرب واسع نطاقه، بالناعمة والباردة والشديدة. للمعركة ما ندخر كل طاقة، لأجل القيم الإنسانية والحميدة. في مرحلة من ساقه الموت ساقه، نحو العدو لازم يصيده يصيده. يصبح منافق مثل موسى الحلاقة، إذا انتهت غير بدلها جديدة. يعيب في شعبه ويخدع رفاقه، وباع نفسه والوطن والعقيدة. في الوعي أمانه والهوية بطاقة، والحق لأهل الحق لازم نعيده. هات منا يا مشقة وفاقه، الدرب سالك والمقاصد بعيدة. مع الذي بالله رابط وثاقه ذي اصطفاه، الله ينصر عبيده. النهج نفس النهج والانطلاقه، من وعده الصادق وخشيات وعيده. يوم اضحت الأمة ذليلة معاقه، متنصله من هدي ربي بعيدة. هنو كرامتها دماها مراقه، ومن قضية لا قضايا عديدة. خلف اليهودي له في عنقه، وسوقها الشيطان للنار سده. هذا جزاء تفريطها والحماقه، ذي فلتت عترة محمد وحيده. وكل من له بلطها علاقة، تستهدفه وتذبح من وريده. لا قوم صالح ذنبهم عقر ناقة، وش بنقول للمصطفى في حافده. في الملفات الصحب والصداقة، وافتح ملفات الحروب الجديدة. احنا هدف والحرب واسع نطاقه، بالناعمة والباردة والشديدة. للمعركة ما ندخر كل طاقة، لأجل القيم الإنسانية والحميدة. في مرحلة من ساقه الموت ساقه، نحو العدو لازم يصيده يصيده. يصبح منافق مثل موسى الحلاقة، إذا انتهت غير بدلها جديدة. يعيب في شعبه ويخدع رفاقه، وباع نفسه والوطن والعقيدة. في الوعي أمانه والهوية بطاقة، والحق لأهل الحق لازم نعيده. هات منا يا مشقة وفاقه، الدرب سالك والمقاصد بعيدة. مع الذي بالله رابط وثاقه ذي اصطفاه، الله ينصر عبيده. النهج نفس النهج والانطلاقه، من وعده الصادق وخشيات وعيده. يوم اضحت الأمة ذليلة معاقه، متنصله من هدي ربي بعيدة. هنو كرامتها دماها مراقه، ومن قضية لا قضايا عديدة. خلف اليهودي له في عنقه، وسوقها الشيطان للنار سده. هذا جزاء تفريطها والحماقه، ذي فلتت عترة محمد وحيده. وكل من له بلطها.